طالعين نشبه بعض. okay يا جماعة، جيت عند اختي نارين. نارين، جبت لك، تتذكر لما رحت على العمرة جبت لك هديه من مكة؟ ايه. صح ولا لا؟ شفت الكل، شفت هدايا الكل، قلت ان شاء الله تبعيتي احلى شيء. okay، close your eyes، سكري عيونك، سكري عيونك. تمام. بدك تضربني؟ open. لا، عم تمزح. والله. شو هاد، مسك؟ هذا مسك. هلا اللي صار يا جماعة، نارين جابت لي صابونه وانا جبت لها عطر. Guys، هاي فيها message. I love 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 المسك الابيض. هاد بيسموه مسك الطهارة I think. مستحيل يكون طيبة. لا، عم تمزح. ومع الاستمرارية. بتعرف انه كنت عم بقلها لريما من يومين؟ بدك؟ انه انا بروح وبعبيهم وبيكون في ياي ريح، wow. ريحتها كثير قوية، صح؟ wow. يعني هي لا تعتبر هدية. لا لا، هي for me هي تعتبر هدية. لا، ذكرى، ذكرى من شو ذكرى؟ رح اخلصها، بطلت ذكرى، خلص. انه هي من جبتها من مكة يعني. okay، رح ياي. okay، في هدية، صار لي ساعتين طلع الهدية. ما شفت. قولي والله. okay، سكري عيونك، خليكي مسكرة. الثانية. الهدية الثانية مو لإلك، الهدية الثانية لرامي. حزري شو؟ افتح. حزري اول شو جبت. سيارة. يعني ابد، انا ليش هيك ماسكة ومبينة لك على شفتها الكاميرا؟ بالكيس bro. جبت له رولز رويس لصهري. بتعرف هو عم بقول بده يشتري رولز رويس. تمزحي؟ والله. لا. انا قلت له لا. اعطيته motivation. شوفي شو يصير فيها السيارة. اولا تفتح. الباب بفتح. هي Wraith. تمام، وشوفي بفتح هون لو صار فيها عطر ما عطر. ايه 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 ايه، لا بس وين الهي؟ شو هي؟ الهي الهي سرقته انا. قول والله، في واحد عامل هيك يعني. النسر اللي بيطلع من هون انا سرقته، كثير حلو كان. ايه، بطلت رولز رويس. بمزح، ما كان موجودة، بس هي يعني بتمشي 400 حصان. 400 يعني هلا هلا بنجرب. حصان. I love، هو روح قلبه الاسود. انت انا شفت عنده سيارات حاطهم جوا، تمام؟ إيه، فقلت يلا بجيب له رولز رويس، ولكن هي كمان ليست هدية، هذه تذكار. كوزن. تذكار. thank you انه فكرت فينا. شوفي انا هلا. جبت لك شغلات ولك انا ما جبت لك بس صابونه. جبتي لي بس ايه، صابونه وهي. ايه. إيه. شوف، مشان تحميه من العين زرقاء. هي لكن ضد العين. إيه. هي اذا لا سمح الله صابك مكروه. لا سمح الله. تنقطع، فبتصيب هي. يعني هي حماية، درع. okay ماشي. بدك تجربي السيارة؟ ايه. يلا اسحبيها لورا أكتر أكتر أكتر، يلا. أباو، عملها رولز رويس عن عن جد رولز رويس. جلال. شو لا عم تمزح، هاي 4 by 4. ايه لك شو بعرف. wow، هي لا اخذها لإلي، ما في داعي. ما حتعطيها لرامي؟ لا. okay، هلا كمان جينا، شو حناكل؟ ابيوات ويبرق شغل. ايه يبرق، ايه انا ابوات ما باكل ابدا، الابوات هي. لا بس حماتي عملت لنا يبرق. يعني في يبرق. ايه. ايه يبرق حماتك بجنن. يلا نروح ناكل. يبرق حماتك بجنن. مين حماتي؟ مو.